ديال التعليم راهم داخلين في واحد المعركه مصيريه كونسيرنون الاضرابات. أوقفت مديرية التعليم بسلًا أستاذة بالثانوية الإعدادية العيون بشكل مؤقت، وذلك بسبب بثها دروس الفيزياء والكيمياء على الإنترنت على شكل مقاطع فيديو. واعتبر قرار التوقيف أن الأستاذة استغلت فضاء التعلم بالمؤسسة التعليمية السالف ذكرها من أجل تبرير بعض تصرفاتها المرتبطة بالتوقفات غير المشروعة عن العمل لتلاميذ قاصرين، مسجلا أنه كان من المفترض استغلال زمن الحصة الدراسية من طرف الأستاذة لإنجاز الدروس، وليس استعمالها القسم لأشياء أخرى غير تعليمية، وقيامها بعملية التصوير والنشر على وسائل التواصل الاجتماعي بهدف استهداف عموم التلاميذ وفقا لقرار التوقيف. وأورد القرار ذاته كون ما قامت به الأستاذة المعنية يعد خطأ جسيما وإخلالا بمهامها والتزاماتها المهنية التي تعتبر التربية والتدريس أسسا لها. يشار إلى أن قرار التوقيف يأتي بالتزامن مع الاحتقان القائم والتوتر الكبير الذي تشهده الساحة التعليمية، حيث سبق وأعلن التنسيق الوطني للتعليم عن إضراب وطني أيام 27 و28 و29 و30 نوفمبر مع تنظيم أشكال احتجاجية يوم 29 نوفمبر، وذلك تعبيرا عن رفضه لقرار الحكومة المتمثل في تجميد العمل بالنظام الأساسي، مطالبا بسحبه بشكل نهائي.